السلام عليكم خوتي المغاربه خارج الوطن وداخل الوطن. دابا راه جيت للسوق تاع الكلاب، غادي نشوف الكلاب كي دايرين. السلام عليكم. شحال داير دابا هذا؟ 3000 درهم. الروشوايلر شحال عمرو؟ عنده العام. نسوق ميسا خويا الله يسهل عليك. الله يسهل عليك. شحال طالبين خويا؟ هذه عندنا 5 شهور طالبين فيها 3000 درهم. البيرجي ايوا بيرجي هذه مولاها طالب فيها 3000 بيرجي ارمو. عدك بيسيل عدك يا مالين وقت اللهم بارك. 9 اشهر عندها 9 اشهر والثمن ديالها 2500. قول انت 70 31 57 0 9. هو غيجي مولا دابا شي شحال طالب فيه هذا؟ شي 2200. شحال طالب فيه؟ هذا طالب فيه 1200. شحال في عمرو؟ عنده عام. دوز معاكم. مرحبا اجي خويا اجي برك دوز معنا. انا عنده عمر عام. عنده عام. شحال طالبين فيه؟ طالب فيه 1200. طالب فيه 1200 هي 24000 ريال. فهمتي؟ 24000 ريال طالبين. واش يعجبوك الكليبات؟ يعجبوك الكليبات؟ ما مربيش شي كلب في الدار. عندكم سطح البيسين اللي يجيبوا لك يبيع لك شي كلب. كون عندي كلب نعطيك كلب اخويا. شحال عمرو هذا؟ هذا 3 ايام يكمل 6 شهور. وهذا شحال عمرو؟ بحال هذا خوت. شحال طالبين فيهم جوجو 2300. هي 23000 ريال الواحد. او حد دوبيرمان تبارك الله. هذا مولاه ما طالبش فيه البيع، مولاه مربيه. مولاه كساب هذا تيبيعش دوبيرمان. شحال عمرو اخويا؟ 10 شهور. 10 شهور. الله يصلحوا الموالين. الناس كاستور معروف ولد حبك المالي. وخويا خدام على 8 استيلاء اوفيسيال. الله يسهل. تحية الناس درب العفوق. بلا جينا عند الدراري ولا الدرب العفوق. امو شحال في عمر امو؟ عندها 3 سنين امو. ولادها شحال طالبين فيهم؟ 1500 الاول. ولادها 1500. هاد مول الكلاب غيعطيكم النمره. عنده المانين هو الصغار تتولد ليه الكلب وتيبيع. الا بغيتو شي حاجه هو يعطيكم النمره. عطا خويا النمره تاعك 0625 40 43 58. جينا عند خويا حسن الناس حي محمد. خويا شحال طالب فيه؟ 2000 طالب فيه 2000 درهم. وشحال في عمرو؟ 11 شهر. عنده 11 شهر باقي ليه شهر يكمل عام. بغيت تلعبها بيسيل؟ نلعب انا من صغري ما نلعبش. يلا غادي نلعب مع الناس قريعه. سير على الله اخو. عمرو هادي ماشيش واش نهبط. يلا بيسيل يلا بيلي عندنا القلب ولا بلاش بغيت نسولو شحال داير هاد الفروج؟ واش نديرو خو بيسيل مغربي ولا كلهم اصلا اجنبي كلهم. هادو كلهم اجنبيين. شحال في العمر هذا؟ هذا عنده تقريبا عنده 6 شهور. هذا صابي التوش تلجي. وهادي اللي هو هذا صابي التوش. هذا السلفريت. هذا السلفريت شحال في عمرها؟ هذا عنده 6 شهور. 6 شهور. وشحال الثمن هذه؟ 250 5000 ريال. والبيض؟ هذا 200 درهم. 200 درهم. وهذا؟ هذا الهولنديز. الهولنديز الهيبي شي. شحال عنده في عمرو؟ هذا عنده 3 شهور ونص. شحال الثمن؟ اخر ثمن هو 150 هي 3000 ريال. عند الكويبات. كويب هذا مصيبو عند كوافور. والله الكوافور ما يطلعش هاد التحسينه.
بالنسبه لهذا خويا تقريبا هذا اللون ديالو طوبي، هذا تيقولوا النوع ديال المخلط فيه المغويط. العمر ديالو خويا 3 شهور ل 10. هذه جويجه خويا هنايا ديال الذكر ديال المغويط، هذا الخينيسي، وهذا النوع ديال الخينيسي تما. شحال طالبين في الوحده؟ 40 درهم. 40 درهم في الوحده. هذا الشيء دابا اللي شراه وما قرطتش ليه الجناح، رجع عندك، رجع عندك. بار اكزومبل بحال دابا التكر هذا خبز خبيث. ما تعرفش الحمام على ويلي انا تعرف ناكل، تعرف تاكل عندك تاكل خبيثين. هاو شحال هذا الذكر ولا نسوى بالبوبيسين. واخويا نقول لك انا مزيان تقول لي الدرك هو من الخبره ديالك الخبره نقول لك النسوة. الذكر الذكر هذا شحال طالبين في هذا؟ هذا 40 درهم كاملين ثمن واحد. تحية الناس الزوينين أماني الحمام، الله يسهل عليك، الله يعاونك، الله يحفظك خويا. هذا يلاه خادو بشحال اختي؟ 70. هذا راه ماشي بحال الدجاج مغربي تتاكل فيه الزروقية، هذا تيدوز على الطبيبة. ها هو شراه دابا ب 16 مرة 1400 هو عشقو غيلوحو مع جريده مع الدجاج. شو الحميمات زوينين والله يتحسن من شي وحدين. شو النقاش شوف. شحال داير هذا خويا؟ هذا خويا 600 درهم. 600 درهم. سلوقي هذا خليه يكبر عندك الدار ما تخلي كياكل المهم كيلعب فهمتي. هو اللي بقى معنا كاع خويا. خليه ربي. شحال طالب فيه؟ هيا خويا 800 درهم. هذا صيام صيام هو شحال في عمره؟ عمره شهر ونص. شهر ونص. هذا بوه 30 درهم من الوحده. تنتمنى للشعب المغربي يعجبكم هذا الفيديو، وتنتمنى ديروا لي ابوني وشي لايك. تحيه لخوتي الله يسهل عليكم. تحيه الرجال السيوف الكبار تحت السلطان الله يسهل عليهم.